نحن عايشين ببيئه فيها فيها عار، العار، الخجل، العار، الخجل. انا ما قدرت اني اقول له للمسيح لا. يعني انا يمكن سبب وجودي في الحلقة اني انا جاي اقول للعالم انا محمد، انا مغروم بالمسيح واعشق المسيح، والمسيح هو كل حياتي، واللي اعطاني المسيح ما حدا اعطاني، وبالتالي ما في حدا ياخذني من المسيح، لا زوجتي ولا امرأة ولا اولاد ولا حدا. المسيح هو قصة حياتي وهو تاريخي، وانا بدونه ما فيني اعيش. واتحدى اي شخص اليوم بالعالم يعطيني شخصية كشخصية المسيح. المسيح روعه من الروعات، يعني ما في، انا بحياتي ما قريت ولا شفت انسان مثل الانسان. نعم. وبالتالي في صعوبة لاي انسان انه ياخذني منه، في صعوبة اني انا اغير ولائي، في صعوبة اني اترك المسيح، حتى لو ذلك بكلف موتي. يعني انا لا اخاف من هددت؟ كذا مرة. ضربوك؟ ضربوني، حبسوني، وحاولوا قتلي في كذا مرحلة من حياتي، ولكن لي الحياة هي المسيح والموت هو ربح. امك وابوك من الطائفة السنية الكريمة، ابوك اردني اصله من فلسطين، انت اعتنقت الديانة المسيحية، ما بدك تغير اسمك، يعني اسم محمد ومبشر بيسوع المسيح they don't mix, don't match. مش بالضرورة. يعني أولا نحن بنعرف إنه الاسم محمد كان بالجاهلية قبل ظهور الإسلام، وبالتالي ما في سبب إني أنا أغير اسمي، وما حسيت إنه في أي ضرورة إلا إذا عندي خوف من الآخر إني أغير اسمي. عكس أنا حبيت إنه من خلال اسمي إني أبقى على اسمي محمد، إني أقول هيدا الشيء.